السلام عليكم. أيها الجمع الكريم، نقف هذه الوقفة كذلك مع ذويهم وأهليهم الذين فقدوا أحبتهم وآباءهم وأمهاتهم، ونحن نلتمس، اللهم أنزل عليهم الصبر والسلوان، اللهم أخلفهم في مصوبتهم بما هو خير. أنا معاكم، أنا معاكم، c'est bon، c'est bon، أنا معاكم. اسمع اسمع، أنا معاكم، مريح، c'est bon، أنا مريح معاكم. النار جات قويه، ما يقدرونهاش. نرجعوا لشيء. أنا معاكم، أنا مريح معاكم. مليح هكذا، أنا مريح معاكم.